هاي حنين خابرتني واصرت اللي ادزها للرصيف المعرفي. هذا الرصيف المعرفي رصيف قدوس. نبكي على قدوس هنا. ليش هيك سويتوا بينا يا قتلة؟ ليش؟ امس امجد ورا قدوس والنوب كرار، انتقم الله عليكم. ليش هيك تسوون بينا؟ الخاطر الله ليش؟ كافي قتل بينا، تقتلون واحد وراه يموتون 100 و200 و1000. كافي قتل. نواجهكم بكلمة تواجهونا بمسدس، نواجهكم بلا نقلكم لا تواجهونا بمسدس. صدام حسين ما سوى هيك بينا، ضحكتوا علينا تقولون جبنا لكم الديمقراطية، طلعت ديمقراطيتهم قتل وكواتم. غضب الله عليكم، انتقم الله عليكم ان شاء الله. الله لا يريحكم ان شاء الله. فكروا بينا، فكروا باطفالنا، فكروا بمستقبلنا، بوطننا. ليش تقتلونا؟ ليش؟ ليش الخاطر الله ليش؟